بسم الله، السلام عليكم. اليوم رانا في Grove 4x4، ندو نظرة. نبدو هنا ب les manettes. عندنا هنا يعني هذه هبطة طلعة للكابل، عندنا هبطة طلعة la flèche، عندنا هنا عندنا هذه هنا تاع les زيت الهيدروليك، يعني يولي la pompe تدفع مليح rapide. وعندنا هنايا rapide ال câble، يعني كي تعود هنا في النص هاي ما تخدمش، بس هنا يعني يولي rapide ال câble. عندنا هنا l'axe تاع ال rotation. عندنا هنا سخانة تاع الزيت. وهنا عندنا مفتاح ال chantage. هنا عندنا هذه هنا double trait، هي normalement télescope من هنا، بصح هو دوكا راه بالرجل، لانه ديما اللي فيهم double trait هنا هذا يولي يخدم trait deuxième، راهم دايرين sécurité خاطر موش لاصق. هنا عندنا rotation، عندنا هكا à gauche وهكا droite. عندنا هنايا rapide ثاني كابل تاع يعني trait deuxième. هنا عندنا frein rotation، وعندنا هنا ال braquage تاع l'essieu l'arrière، ال braquage تاع l'essieu l'arrière. هنا عندنا les accessoires، قلنا essuie-glace ال clignotant. عندنا هنايا هنا اوتوماتيك، يعني هنا ولا manuel، هنا باش تزيد l'accélérateur يعني تثبتها والله. هنا عندنا هنا ال feu de détresse، عندنا هنا ال 4x4، وهنا 4x2، هنا عندنا ضوا، وهنا عندنا ال parking. نجيو l'appareil هذه تاع stabilisation، هذه هنايا باش تخدم لك هاد l'appareil تاع لازم تكون داير هنا يعني ال parking، لازم تكون يعني كون ما تخدملكش هاد l'appareil تان تاكتيفي هنا ال parking. نجو لهنا اكتيفينا هنا ال parking، نجو لهنا. هنا راه يقول لك هادو تاع هنا تاع l'avant، هنا تاع l'arrière، الجهة تاع l'arrière. هنا حبيت باش تخرج، كان حاب نخرج les poutres، نجي لهنا. هنا تكتب هنا القفله هذه، تقعد ضارك عليها، سواء تخرج ولا تدخل، سواء تخرج les poutres ولا les pieds. وهنا كيف كيف تحب ولا تدخل les pieds، les poutres ولا les pieds. مثلا نحب نخرج les poutres، نبدا انا باش نستابيلي، نحكم هنا ال poteau هذه ونخرج نتاع هذه نتاع الجهة لا يعني على la gauche، ونخرج les poutres نتاع الجهة la droite، كيف كيف تاع l'arrière نخرج، وهنا كيف كيف نخرج. يعني الفوق هنا يعني هنا الفوق هذو تاع الفوق هنا تاع الجهة يعني تاع les poutres، وهنا تاع كيف كيف تاع les poutres، وهنا تاع les pieds التحت تاع les pieds، هنا تاع les pieds. قلنا خرج، راك قاع ضارك عندنا على ال poteau هذه وتخرج في les poutres، خرجت كاملة. نزيد هنا ثاني كيف كيف، نزيد هنا كيف كيف. نحب ندخل، نقلب برك صبعي للتحت وندخل وندخل ندخل. قلنا مثلا باش نخرج، قال نحكم ال poteau هذه ونخرج هنا، خرج خرج خرج، ومن بعد في نفس الوقت راني ضارك هنا اللي تخرج، وهكا هبط les pieds تاع la gauche كيف كيف، منها تاع la droite كيف كيف، منها تاع l'arrière هذه وهذه. تحب الزوج ثاني كيف كيف بالزوج وراك تخرج. نحب نطبق، نجي لهنا هذه ونطلع les pieds، ونطلع كيف كيف، وندخل les poutres، ندخل هنا les poutres. يعني هنا هذه تحكم سواء دخله ولا دخله تاع les poutres ولا les pieds كيف كيف. هنا يعني هنا قلنا بالعكس، هنا تخرج les poutres ولا les pieds، وهنا تدخل les poutres ولا les pieds. اقلب برك ايدك هنا. ال niveau تاع ال stabilisation هنا لازم حتى تولي هذه هنا. نرجع في l'appareil هنا. هنا عندنا l'accélérateur، هنا ال frein، وهنا التلسكوب، دخله خرجه، يعني التلسكوب يعني دخله وخرجه. هو normalement يجي هنا، بصح هذه double trait داروا هنا في الرجل، يعني باش تخرج تلسكوب دزو لقدام، دخل تلسكوب هنا. وهنا عندنا ال frein تاع rotation. نجو لهنا باش نديماري، ندير نفرين، نحكم رجلي على ال frein وندير يعني ها هنا قالك يعني avant arrière، هنا ونفوت ندزها قدام avant، وهكا في ال neutre، وهكا marche arrière. واش تزيد ال vitesse طبع كيما ال rétro، كيما ال chargeur، كيما حتى زيد. هذا مكان. نديرو contact. راه نجو للطابلو هنا. نشوفو الطابلو الفوقاني هذا. هنا عندنا تاع ال climatiseur، هنا تاك signal تاع ال train principal وتاع principal وال auxiliaire. هنا عندنا تاع الضوء تاع la flèche، عندنا هنا الضوء، وهذا هنا prise MOPO. وهنا هذه تاكتيفي هكا ما يخدموش les manettes هذا، يعني تولي تمشي ولا تعود مقاري تحب تخاف واحد يمس، كي تجي تخدم لازم تاكتيفي. هنا نجيو للطابلو. اول ما يجيك الطابلو يجيك هكا. المهم يجينا الطابلو كيما هكا باش يعني كي تنوض ستابيلي، مش كيما la grue مثلا les grues الاخرين، تستابيلي من بعد يعني توافق على المعطيات وتنوض. لا، هذه بالعكس، كي تنوض عاود ستابيلي، خاطر كون يعني تعطيه المعطيات كاملة تزيد تنوض عاود من جديد. المهم نجو لهنا. اول ما ندير مثلا اول هنا OK D، يخرج لي هنا تاع les poutres. هنا سكورها عرض ولا داخلين ولا في النص ولا خارجين، انت تخير. مثلا حنا رانا مخرجينكم، ندير OK، نروح مباشرة اسكوب في trait principal ولا auxiliaire. حنا رانا في ال principal، دير هنا OK، يجيك هنا الدورة الثانية شحال راك مدير دورة في الكابل يعني les brins، نزيد هنا ونقص هنا وندير OK. كي وافق هنا نهبط لتحت وندير هنا هذه OK. خلاص هنا عندك قال لك شحال عندك les brins، هنا عندك الطول تاع التلسكوب، عندك هنا الكود، هنا عندك الزاوية، هنا عندك la portée، هنا شحال تقدر تهز، هنا شحال راك هاز. مفهوم؟ نحب نمشي مثلا، نجي لهنا ال OM هذه، نهبط ديما نهبط بهذه القفلة وندير هنا OK، ونضرك على هذه دال هذه، وهنا نرجعها لهنا على الروض وندير OK. يجوك خيار est-ce que راك fixé ولا راك حاب تمشي، نديرها في ال deuxième حاب نمشي كيف كيف، نوافق OK ونهبط لتحت هنا OK، امشي normal عادي. ديما باش تخرج من الطابلو هذا ديما نجي لهنا ال OM، ولا تخرج مثلا ب escape. المهم قلنا ندير OK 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 OK. هذا ما كان فيه، وين كان فيه هو كاين حوايج يعني شحال تفيكسي ما تقدرش باش ما يزيدش، يعني la flèche ما تزيدش، يعني واحد القياس، يعني هاي limité مثلا. هنا مثلا قال شحال ما توليش تهبط la flèche، شحال هنا شحال متر ما توليش تهبط la flèche، كيف كيف يعني حوايج نخرجوا ب escape دايما. هذا مكان، وان شاء الله تكون مفهومه. والسلام عليكم.